الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد نلومي نوريو درسي بزعبة كم مسلسلات ني رمضان نتنقى خزبل كندئنا دحر قروب معالتا تابلو اتبولو الزخونا ورح رمضان يأت والناس لزلو حدا أسلامي كأ نزو ورح ازي كمي جيرو يتقملو كمي جيرو بزح أجري خصبلو كحسب اللو كمزي حدا نقداي ناي نقدي جزي أبز أخنلو أوان أمخا كمي جيرو يربح كمي جيرو يكسب أبز حسبلو أوان حدا أسلامي كأ كابون لعلي أبز ورح ازي كمي جيرو أجري كخصب كمزلو كحسب اللو كومو خجبرن دحر كوينو خا كاب حجيني هاجيرو مدب جيرو نزور حزي بخمي تعويتي وص كحسب اللو مخنياتو نحنا نعمتا رمضان نركبو دينا نركبون سلازي نفلت نزور حزي بصبو كنت كوملو علنا أبزي كونون كن حلفو يبلنان مخنياتو ازور حزوكو بزوح بليجاتات اللو رسول صلى الله عليه وسلم ونجرو منايم حدا كابت بلجا نيورح رمضان انتايو اندحريلنا رسول صلى الله عليه وسلم كم زيبلنا من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وهذا الحديث متفق عليه. أبز حديث زي رسول صلى الله عليه وسلم انتايبلنا من صام رمضان دزأم سبسيلو منا إيمانا كتقوم كلوجين بخمي تيمو إيمانا إذن نجرزي كب الله عز وجل استعزز مخانو بالله عز وجل أمينو أمخا رمضان مسام فرد مخانو زعم نسب واحتسابا ومخا الله عز وجل بززو قبرز اللو سراح سبزي وعلتو كهوب مخانو أمينو دسأب سبكو غفر له ما تقدم من ذنبه نايز حالف الزنبتاتو الله عز وجل محرو. سلازي حادث بكتسو من دحر كوينو الله عز وجل لو كتسو مالو وعلتو اون كب الله عز وجل كتبلو. اما نسخا دق سبات يصومو سلازلو تصوم من دحر لخا زيغايو ويكا نفسخا وسيخو دحر لو خوينو كتقتنيلكا اندحري تصوم لخا خوينكا زون جايو حادث بكتسو من دحر كوينو الله عز وجل له كتسوم اللو كلا يون كابت فضلنا رمضان انتا يندحريلنا من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. يبلنا رسول صلى الله عليه وسلم إذا خان تاي زرد أنا ندحريلنا رمضانكو كتر ترايا كونن انتا يدأ بجيزي ليت أول كتسجد لك صلاة التراويح ديو قيام الليل ديو كتسجد لك حدث بون قيام زجبر أب رمضان إيمانا واحتسابا نكو غفر له ما تقدم من ذنبه نيز حلف ذنبه زجبره الله عز وجل يمحره. وهذا الحديث متفق عليه بخاري ومسلم استسهام معليو. أبقى الحديثون رسول صلى الله عليه وسلم انتبلنا من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. سلازي ليلة القدر ون قيام اندحر جيركا اندحر سجدكاكو أمخا إيمانا واحتسابا انت وعلت عليك غفر له ما تقدم من ذنبه نيز حلف ذنبتاتك الله عز وجل يمحركا. سلازي إذن تايزر رد أنا اندحريلنا ازوار حزي ورحنا عبادة مخانو ازوار حزي حدا أسلامي كمي يرو بستعاز في أجر زخص بلو ورحي مخاني يزرد أنا. سلازي حدا أسلامي أبجيز قتري كتسوم كم زلوا أبجيز ليت خاء كسجد كم زلوا يزرد أنا. سلازي إذن نجارات إزي تردينا أما علاكو نوعلو لنا ازوار حزون قرآن زورو دور حيو الله عز وجل كم زبلنا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سلازي ازوار حزي قرآن زورو دور حسل زقنا قرآن كأ بزيادة خنكرع لنا أبزيكو والنجارات كن حلفو يبلنان كابتي أبزيكو والنجارات زحلفو انتايو اندحريلنا قال سبات كاتريج ايمام يوعلمو فطور مسفطور انتاي قبرو مسلسلات ديو ويون مزاناقع كاميرات ديو كال ان يريو
ገሊያሙውን ኣብ ፌስቡክ ዲዩ ወይ ኣብ ካለ ነገራት ጊዜም ይሕልፎ እቲ ሮመዳን ኣብ ጊዜ ቀትር ጥራይ ይመስሎም እዚ ግን ጌጋዩ ሮመዳን ዝበሃል እኮ ቀትርን ለይትን እዩ ስለዚህ ሓደ ኣስላማይ ከዓ ነዚ ኽቡር ዝኾነ ወርሒ ኣብ ዘይኮውን ነገራት ክሕልፎ የብሉን ንምንታይ ኻንስኻ ጸምካ ውዒልካ ኾለኻ ነቲ ጽቡቕ ስራሕ ክትሰርሑ ዝወዓልካ ኣብ ምሸት ብሕማቕ ስራሕ ትትክኦ ስለዚህ እዚ ነገር እዚ ጌጋዩ ሙሰልሰላት ናይ ሮመዳን ዝበሃል ንሕና ነገራት የብልናን ገለ ሰባት ኣለዉ ኣብ ዝወርሒ እዚ እሞኸ ኣብ ክቡር ወርሒ ምዃኑ እንዳፈለጡ ንደቂ ሰባት የጋግዩ እንታይ ይገብሩ ሙሰልሰል ናይ ሮመዳን ኢሎም ኣብዚያ ወርሒ እዚኣ ፍሉይ ዝኾነ ሙሰልሰላት የዳልዉ ገሌሙውን መዘናግዒ ካሜራታት ካልእን የዳልዉ እዚ ግን ጌጋዩ ሓደ ኣስላማይ ንዖም ክኽተል የብሉን እንታይ ደኣ ነቲ ክታብን ነቲ ሱናን ደኣ ክኽተል ኣለዎ ምኽንያቱ እዚ ጊዜ ዝኮ ዝኸይድ ዘሎ ካብ ዕምርኻ እዩ ንስኻ ንኣብነት ንበል ወርሒ ሙሉእ እንድሕሪ ሙሰልሰላት ትርኢ ኣለኻ ኮይንካ እሞ ኸኣ ወላ ኣብ መዓልቲ ሓንቲ ሰዓት እንድሕር ትርኢ ኣለኻ ኮይንካ እኮ ኣብ ወርሒ እኮ ልዕሊ ሓደ መዓልቲ ዝኸውን ብዘይ ዝኾነ ይኹን ዒባዳ ኣሕሊፍካ ኣለኻ ስለዚ ንስኻ ትኸስር ኣለኻ ንምንታይ ኻ ትኸስሮ እዚ ዕምርኻ እኮ ራእስ ማልናትካ እዩ እዚ ወርሒ እዚ ኸኣ ብዝተዓጻጸፈ ኣጅሪ ትኸስበሉ ወርሒ እዩ ስለዚ ኣብ ድኾነ ይኹን መሰልሰላትን ካልእ ነገራትን ኣብ ፌስቡክ ይኹን ኣብ ቲክቶክ ኣብ ካልእን ኣብ ዘይጠቅም ክትሕልፎ የብልካን እንታይ ዳ ኣብቲ ንዓኻ ዝጠቕመካ ነገራት ስያም ትጸውም ቁርኣን ትቐርእ ዚክሪ ትገብር ካልእን ዕልሚ ትሰምዕ ብዙሕ ነገራት ኸይራት ክትገብር ኣለካ እምበር ኣብቲ ሕማቕ ነገራት ሙሰልሰላትን ካልእን ክትርኢ የብልካን الله عز وجل أب سورة النساء آية 27 كم زبلنا والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما الله عز وجل أبزي آية زي أن تبلنا والله يريد أن يتوب عليكم الله عز وجل نعانا كمحرنا تزقبرنا يا الزنبي كمحرنا الله عز وجل دليو كمون الله عز وجل بابنا توبة خفيت لنا سلازم نحنا توبة ندحريلنا الله عز وجل محرنا أما اتيم كالوت اتيم كابتت ازازنا رب زوتو ويريد الذين يتبعون الشهوات من يمن دحريلنا تيم كفار له كمون مسلمين كوينم جنك أفساق حماق السراح لسرحون له سلازم تيم حماقات زخون سباتون ويكال انتاي قبرو ኣብ ረመዳን ሙሰልሰል የዳልዉ ንመን ነቲ ሙስሊሚን ምእንታን ከጥፍእዎም ወይ እውን ካብቲ ዲናቶም ምእንታን ከውፅዎም ስለዚ ሓታ እቶም ኩፋር እውን እዚ ወርሒ እዚ ማዕረኽ እንደይ ክቡር ምዃኑ ይፈልጥዎ እዮም ሙስሊሚን እውን ኣብዚ ወርሒ እዚ ከመይ ከም ዝኾኑ እውን ይፈልጥዎም እዮም ናብ ረቦም ከም ዝምለሱ እውን ይፈልጡ እዮም ስለዚ እንታይ ክገብርዎም ይደልዩ ካብቲ መንገዲ ሓቂ ዝኾነ ከውፅዎም ይደልዩ ስለዚ አላሁ ዐዘ ወጀል እንታይ ኢልና ወላሁ ዩሪዱ አን የቱበ ዐለይኩም ربنا عنا كمحرنا تزقبرنا يا جيجان كالئن كمحرنا يدلي اتيم كالوت جنتا يدلي ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما أن تميلوا مالت كابت من قد حق كتواتو كابون تا كزوزو يدليهم مخان إيشتا انحراف نقبر دلينا لا أن تميلوا ميلا عظيما عابزو خان انحراف تعيرنا خنتف يدلينا سلازين حنا تربي زدليلنا خير كندلل لنا كابت حماق زخونه نجارات امخ كابت حماق زمرحو سباتون قبوم كنت نقعلنا سلازي دخونه يخون مسلسلات كالئن كنرئيه بلنا جيزينا كتفعلنايو اتأجرناتنا اون كتفعلنايو سلازي حادة اسلاماي انتا دا اخقبر اللو اندحريلنا اب عبادة دا كنتف اللو مخنياتو نعمة رمضان تركبو ديخا اي تركبون اي تفلدنيها عام رمضان ون انتاي نبيل نيرنا افتو مودعتا مالتيو نعمة ربي اندحراز نحنوكو صبو غير خصومي بزيادة قرآن كختومي بزيادة ذكر خقبري نبيل نيرناكو مس نبسناكو كوم مبزعاتنا نيرنا مخ أحجخ أتور حير كبرنا له سلزي هل نحنا أبتقالنا نبحق لنا زلنا إذا نجرزي تردينا أزور حزي أبدي كون نجارات كونت فوق يبلان سلزي أبتقم نجر دأنا تفايو بحسر زبالة كم زي مثل والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.